لي سيناريو ان في ناس في الثانويه العامه بيدرسوا حاليا او قربوا يخلصوا وحابين يدرسوا في المانيا. اوكي. ممكن تقول لي كده ببساطه عشان حلو. الناس ما تسمع الفيديو تفهم ممكن يقدموا ازاي حلو. وايه المجالات اللي ممكن يقدموا فيها وازاي يجهزوا نفسهم للخطوه دي؟ حلو. جميل. طيب، اول حاجه، لو انت متعلم تعليم حكومي في مصر، وحاجه مثلا زي الامريكان كمان، الدبلوم والحاجات دي كلها، انت بتحتاج ان انت تعمل حاجه اسمها ستودنت كوليج او سنه تحضيريه. اوكي. تمام. ده لو انت خارج لسه من ثانويه عامه على طول عايز تدرس في المانيا، في سنه كده لازم تاخدها تحضيري. مهم. التحضيري دي بيكون فيها ايه؟ بيكون فيها على حسب التخصص اللي انت عايز تدرسه. تمام. مثلا عايز مثلا طب، بتدرس بيولوجي، بتدرس حاجات طبية، بتدرس لغة، بتدرس الحاجات دي كلها. عايز تدرس هندسة، بتدرس رياضة، بتدرس فيزيكس، بتدرس كيمستري، الحاجات دي كلها. مهم. ولكن لو انت مثلا، تعالى ده سيناريو، انا خلاص ثانوية عامة وخدت مثلا سنة في كلية هندسة. مهم. تمام. تمام. مش محتاج خلاص السنة دي، تخش على طول تدرس في ألمانيا، مش محتاج السنة التحضيرية. طب السنه التحضيريه تكون عباره عن ايه؟ فهو انا هقول لك السيناريو بالظبط. مم. ثانوية عامة بلس سنة تحضيرية في ألمانيا تقدر تدخل جامعة في ألمانيا. ثانوية عامة مصرية زائد سنة في جامعة في مصر في أي مكان، مم. أي كان معتمد يعني، مم. مش محتاج سنة تحضيرية في ألمانيا. وده اللي أنا عملته. أنا درست اها. كذا سنة في في طب أسنان في جامعة القاهرة، تمام. وما احتاجش سنة تحضيرية يعني أعملها، لأن أنا كنت خلاص دارس كفاية إن أنا أدخل على طول على طب التعليم تعال في ناخد ألمانيا. التو دايركشن. ماشي. الدايركشن الاولاني ان انا دلوقتي خلاص انا في الثانويه العامه بنت النتيجه عندي، عايز اقدم. حلو. ده الدايركشن الاولاني، اقدم ازاي واقدم فين وايه الريكويرمنت اللي ممكن اعملها دلوقتي او بعد ما اخلص الثانويه العامه عشان اقدر اقدم. طيب انت في الاول بتحتاج، لو تقدم على اللي هو ستودنت كوليج او سنه تحضيريه، بتحتاج اصلا تتكلم الماني بي 1 على الاقل، لان اغلب مش كلهم، اغلب الستودنت كوليج اللي موجوده مم. بتبقى بالالماني. مم. في حاجات بتبقى بالانجليزي، بس هيبقى حاجات خاصه بفلوس كتيره قوي. اوكي. اها. فانا نصيحتي الشخصيه ان انت خد ثانويه عامه وخد سنه واحده في مصر في اي جامعه ريليفنت اللي انت عايز تدرسه في المانيا، وتروح هناك على جامعه على طول في المانيا. الجامعات في المانيا مش كلها بالالماني، دي برضو حاجه خطا شائع، اه. ان كل الجامعات في المانيا بالالماني. الدراسه تقصد يعني في الدراسه اه. انا درست بالانجليزي مثلا. طب ده جميل جدا. يعني انا رحت انترفيو السفاره مم. المانيه في مصر، صفر الماني، بقول جوتن تاج ايش لبدش، بس ما بقولش حاجه تانية. وتمام، وخدت الفيزا واتخرجت وبقى لي 7 سنين عايش والدنيا تمام. لان في ناس كتير بتخوف الناس ان لا المانيا محتاجه الماني، اسبانيا محتاجه اسباني، مم. ايطاليا محتاجه. كل الدول الاوروبيه فيها اقسام كتيره جدا وكليات كتيره بالانجليزي، فممكن تروح تدرس بالانجليزي. التعليم في اي جامعه حكومه في مم. المانيا في كل الولايات ما عدا ولايه واحده بس اسمها بادن فورتنبرج مجاني. مجاني. فانت تدرس مثلا في جامعه حكوميه في برلين، تدرس في جامعه حكوميه في ميونخ، في جامعه حكوميه في فرانكفورت او في دوسلدورف، في اي مكان التعليم نفسه فور فري. مهم. تدفع رسوم بسيطه يعني، مثلا 50 يورو 300 يورو في الترم بس عشان المواصلات والحاجات دي، كارت الطلبه يعني بس. تمام. يعني انت بتفضل اللي هيدرس يمشي على الدايركشن التاني اللي انت اه. مشيت فيه، اللي هو بيدرس سنة، امم. بيشوف هو مثلا درس دخل هندسة دخل طب، ده اي كان المجال بتاعه، وبعد كده بيقدر يقدم على جامعة في ألمانيا. صح بالظبط، كده؟ ده وجهه نظري طيب اه. ايه الريكويرمنت في الحالة دي؟ هل محتاج يدرس يكون واخد بي 2 او بي 1 في الألماني في الحالة دي برضو؟ لو هو في ايه هيروح يدرس بالانجليزي ولا بالالماني؟ طب خلينا كويس ان انت قلت النقطة دي. انا اه. دلوقتي اوكي خلاص انا عايز ادرس بالانجليزي. حلو. ايه الجامعات او إيه المنصه او ايه حلو. الجامعات اللي ممكن ادخل؟ عندي لستة كده ممكن جميل. ادخل اقدمهم 1 2 3 عشان ادرس بالانجليزي. طيب اقول لك الحل المثالي البيرفكت عشان اه. الناس ما تتوهش كتير. اه. في اوكي. موقع اسمه الدي ا دي او بالانجليزي دي اي اي دي. خش اكتب دي اي اي دي انترناشونال بروجرامز، يطلع لك دي بلاتفورم الحكومه الالمانيه عاملاها. الدي ا دي ده اللي هو منصه التبادل الطلابي بتاع المانيا مع كل دول العالم. اوكي. تمام. عندهم مكان في مصر على فكره بالمناسبه، في الزمالك، جنب ساقية الصاوي كده في مركز للدقة دي. ممكن كمان تروح تاخدوا هناك كونسلتيشن دي، يعني مهم. تروحوا في يوم بيجي لكم
زي representatives من جامعات معينة